انا كنصح كاع الازواج، الله يرحم لكم الوالدين، سمحوا هاد النصيحة، دو مني هاد النصيحة، دوها مني. الا ما درتيش دي مني هاد النصيحة، انا ما حاول، انا ما قلتش لك انا غتخلصني عليها، انا بغيت غير نصحك. ما قلتش لك انا ترقى عندي، انا ما قلتش لك فلان ترقى، كنديرك باش ترقى عندي، ترقى عاد من بغيتي. ولكن اعتق راسك، راه ملي كتكثر المشاكل، كتشوف المشاكل كثرات بينك وبين مراتك ووليداتك، عرف عدو الله راه سير يخرب لك في الدار وانت ما جايبش اخبار. كيبدا كيجبد لك المشاكل مع مراتك، كيحبس لك، يخرج لك على الخدمة، بيع وشراء، اولادك قرايه، كتولي ديك دمار على دمار. وإلا خرجات المراة ومشات لدار باها، راه ما بقى عندناش باش غرقوها، باها كيرفض ولا ما ترفض، ها انت عيط درناك عيطي لنا المصباحي، ها انا خويا جرى ليا جرى ليا، ولكن باش غنفعك. ها المراة مشات لدار باها، وانا العلاج هو خاصني الا بغيتي تعالج خاصني انا نقرا وتتسمع. ما كانش هاد الشرط ما كايناش الرقية، ما كاينش العلاج. يعني خاص الناس يزربوا الا شافوا المشاكل. كيقول لك مراتي راه ماشي مراتك الكذا، راه ما تزوجت بيك، والا بغاتك هذيك المراة. علاش تزوجت بيك هاد المراة؟ علاش انت تزوجتي بها؟ بغيتيها بغاتك. اليوم هاد المراة ولات كتصرف مسكينه مفروض عليها، انت وليتي كتصرف مع المراة ديالك شي تصرفات انت ما عاجبينكش، انت براسك مني كيمشي ما يحضرش ذاك الجن كتولي درويش وكتقول انا ماني جاري ليا، انت ما بقيتيش فاهم راسك.